الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح حي على خير العمل حي على خير قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله لا إله إلا الله أستغفر الله الله أكبر الله أكبر تكبيرة الإحرام بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الله أكبر الله أكبر سبحان الله سبحان ربي العظيم وبحمده سبحان ربي العظيم وبحمده سبحان سمع الله لمن حمده الله أكبر سبحان ربي الأعلى وبحمده سبحان الله سبحان الله أكبر أستغفر الله ربي وأتوب الله أكبر سبحان ربي الأعلى وبحمده سبحان الله سبحان الله أكبر الله أكبر بحول الله وقوته بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله إلا الله الحليم الكريم اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجه والأن أعداءه وآملنا بفضلك ولا تآملنا بعدلك رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين اللهم صل على محمد وآله الطاهرين الله أكبر سبحان الله سبحان ربي العظيم وبحمده سبحان سمع الله لمن حمده الله أكبر سبحان ربي الأعلى وبحمده سبحان الله سبحان الله أكبر أستغفر الله ربي وأتوب الله أكبر سبحان ربي الأعلى وبحمده سبحان الله سبحان الله أكبر الحمد لله الله إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وآل محمد بحول الله بحول الله وقوته
الله أكبر. الله أكبر. سبحان الله. سبحان ربي العظيم وبحمده. سبحان ربي العظيم وبحمده. سبحان. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. سبحان الله. سبحان الله أكبر. أستغفر الله ربي وأتوب. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. سبحان الله. سبحان الله أكبر. الله أكبر. بحول الله وقوته. الله أكبر. الله أكبر. سبحان الله. سبحان ربي العظيم وبحمده. سبحان. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. سبحان الله. سبحان الله. الله أكبر. وأتوب الله أكبر. يا ولي العافية. سبحان الله. سبحان الله. يا لطيف ارحم عبدك الضعيف. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. الحمد لله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله